واش نتوما هما الشركة اللي كتقلب على الماء وكتحفر البير؟ اه سيدي، كنعطيوك النقطة اللي فيها الماء بالضبط في الارض ديالك، وكنحدوا ليك حتى شحال خاصك تحفر باش توصل له، باش فاش تجيب اللي يحفر ليك كتكون عارف فين كاين الماء بالضبط باش ما تضيعش فلوسك في الخاوي، وغادي تعرف حتى شحال من متر غادي تحفر باش تكون عندك فكرة واضحة على الميزانية اللي غادي تقام عليك بها البير. وكيفاش كديروا تعرفوا هادشي كامل؟ خاصني نعرف راسي من رجلي قبل ما نحفر. حنا سيدي عندنا تقنيين كيستعملوا اجهزة متطورة كتطلق اشارات كهربائية اللي كتدخل في طبقات اللي تحت الارض وكترجع للجهاز، ومن خلالها الجهاز كيعرف فين كاينه الرملة وفين كاين الحجر وفين كاينه الفرشات المائية. دابا فهمت مزيان. وشنا هما الشروط اللي خاص تكون فيا باش نستافد من هاد الدراسة؟ مرحبا سيدي، حنا كنخدموا غير مع الناس اللي عندهم الارض في سميتهم باش الخدمة تكون على اساس صحيح. ونزيدك الا درتي الدراسة وتفاهمنا على الشروط راه حنا اللي نقدروا نتكلفوا ليك بالحفر، وهكا غادي تكون الخدمة مضمونه ومسؤولة عليها شركة وحده. مزيانة هادي، تا انا ما كرهتش اللي يهنيني من هاد الصداع كامل. دابا قولي لي عافاك، شنو ندير باش تبداو معايا الخدمة؟ مرحبا سيدي، خلينا المعلومات ديالك اللي هي السمية والمدينة ديالك ورقم الهاتف، والفريق ديالنا غادي يتواصل معاك وغادي يصيفط لك التقني فين ما كنتي في المغرب. صافي، مرحبا، انا نعمر المعلومات دابا نيت.